السلام عليكم. لا تنسوا الاشتراك بالقناة والضغط على جرس التوصل بكل جديد. فضلا لا أمرا، اشتركوا في قناة علاء الدين. أنتم تتابعون قناة علاء الدين الفقير إلى الله. أنتم تتابعون قناة علاء الدين الفقير إلى الله. يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء. وكما جاء في هذا وذاك من تدابير ومعاني، ماذا أقول، كثيرة تحمل في الحقيقة منهلا لا حدا له ولا مدى يحصره أو يسده، وإن بنيت له سددا في الحقيقة، وهو الذي يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، وجعل من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا، لكنهم لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وقد وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. وهذا والله ونحن نتعلق بآداب عرش الله عز وجل، ونتعلق به ونتشبت كل التشبت، ونشد عليه بالساعدين والنجدين، ونعض عليه بالنجدين أخي العزيز. والله أمن وهو عضدنا وهو سندنا، الحمد لله رب العالمين. والله ماذا أقول يا أخي العزيز، إن القول كثير كثير كثير، ويبقى قول الله دائما هو الحق، الذي هو في الحقيقة قول كبير وبذكر كثير، لا ينحصر عند حد أو مدى من الحدود، ولا شيئا يقدر على أن يحصره أو يحد مداه. في الحقيقة يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم، ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. المهم من هذا وذاك يا أخي العزيز، والأهم من هذا ألا وهو الأهم، ألا وهو حب الله عز وجل والخوف منه. الخوف في الحقيقة منه من آدابه، والإشفاق من ذلك، والخوف من أن يضيع حب الإنسان منه، أن تضيع محبة الله. هذا هو الخوف الشديد الذي يتعقب كل مؤمن، ويتعقبه كل مؤمن طول حياته، منذ يفتح عيناه على هذه الحياة ويشعر ويحس. هذه الحقيقة المطلقة يا أخي العزيز. الحمد لله على نعمة الإيمان، ما قل منها وما كثر، وما ازداد وما نقص، وما كبر وما صغر، وما قوى وما ضعف، ما دام إيمانا كما قيل فيه. والله يقدر الله هذا التقدير بتقدير، ويقدر هذا الإيمان بحق التقدير، ونعم القادرون وما قدروه حق قدره، إلا أن الله خلق كل شيء وقدره تقديرا. هذا هو العظيم الذي تجلت عظمته في خلقه، وتبقى العظمة لله وحده. في الحقيقة هذا الإيمان، وإن وجد ذرة واحدة في صدر الإنسان من إيمان ربه، والله لأن الله يحبه ويجله ويعزه ويزحزحه عن النار ويدخله الجنة، لعظمة هذا الإيمان وهذه النعمة العظمى التي لا تضاهيها نعمة. إذا أخي العزيز، زادنا وزادكم الله من فضله ومن فضل هذا الإيمان العظيم وفيضات رحمته على المؤمنين، وجعلنا وإياكم من خير المؤمنين في بلاد الإيمان وإمارة الإيمان، خاصة ببلاد المغرب، ألا وهي البلد الأمين إمارة المؤمنين. ونحن دائما على هذا العهد المقدس مواصلين، مواطنين، مقاومين، فدائيون، مناضلون، وإلى الأبد بالغالي والنفيس منا، وليس إلا لأجل الأوطان ولأجل الأمة، من أمة العروبة والإسلام، ومن أمة الناس والإنسانية، لأن هذه الرسالة الربانية قد جاءت لكل بني البشر. ونحن هنا قد اقتبسنا من القبس العظيم، ألا وهو لا فرقا بين الأعجمي والعربي والأبيض والأسود والأصفر والأحمر إلا بالدين والتقوى. والتقوى هنا في قلوب الناس، في قلوب الناس خاصة، الناس سواسية كأسنان المخ، لا فرقا بين أحد من الناس كيفما كان لونه أو جنسه أو هويته. هذه الأمور سنتحدث بها دائما ولن نمل من تكرارها، للتأكد والتأكيد على ذلك. وإن الله ملحاه يحب العبد الملحاه، ونحن نلح على هذه الحقيقة كل الإلحاح، لأنها يوما في تاريخ البشر أن تتحقق ذاك التحقيق وذاك التحقق العظيم. وما من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته، وليس هذا وذاك إلا لجميع بني البشر، رغم أجناسهم وهواياهم وبعد الأقطار عن بعضها البعض، لكن القلوب على بعضها ومجتمعة على قلب رجل واحد وعلى صراط مستقيم. وهذا هو أصل هذا الدين الإسلامي من أصله ومن جذوره، التي تفرعت في فروع لها أوراق وظل وفير وثمار لا تنتهي أبدا، لإيلاف قريش لإيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. نحن دائما والحمد لله على هذه الحقائق الربانية وهذه السرائر في هذا الكون العظيم، من ثوابتها وضوابطها الحتمية التي هي مؤكدة ولا محالة من وقوعها ومن كونها كائنة موجودة، وكل يوم تزداد درجة
وعظمة عند الله ورفعة، ونحن على هذا الوصال وإلى الأمام دائما أبدا بالصلاة والسلام على خير أئمة العالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، من طلوع الفجر إلى طلوع الفجر، إلى أن يأتي ذاك الفجر العظيم الذي هو في الانتظار لكل إنسان حقيقي ولكل إنسان يأمل أن تجتمع قلوب الناس على طريق واحد وعلى قلب رجل واحد. إذا أخي العزيز، أنت دائما معنا هنا صوتيا كنا أو صورة في الحقيقة، إنما هو المحمول من هذا وذاك، ألا وهو السر العظيم الذي يجمعنا على هذه الحقيقة وعلى هذا الفتح الذي فتح الله به على عباده في أرضه منذ الزمان الأول إلى الزمان الأخير. زادنا وزادكم الله من فضله. اسمع أخي وعي معي الكلام. الله أكبر الله أكبر، قد فتح الله ونصر وقهر كل من طغى وتجبر وتكبر، وإن الله لا يحب المتكبرين. وإن والحمد لله ماذا أقول، دائما نرى أنفسنا ذاك التراب الذي هو تحت أقدام الناس وتحت أقدام الخلق بحق الخالق، بحق الخالق الذي خلق المخلوق وخلق الخلق وأعطاه حقه، وأنه لكل ذي حق حقه، واعطي الحق لآخرين أكثر مما تأخذ. وإذا كان لك في الحقيقة حق عند الآخرين فاعلم أن لك لهم عندك حقوقا، فأدي ما استطعت من ذلك. كما قلنا دائما لربك عليك حق فأديه قبل أن تؤدي عليه، ولأهلك عليك حق فأعطيه قبل أن تؤاخذ عليه، ولنفسك عليك حق فأخذه وأخذ منه ما استطعت، فلا أحدا يؤاخذك على ذلك ولا أحدا يحاسبك على ذلك، إنما حاسب نفسك قبل الحساب، وذلك خير حساب. اللهم اجعل لنا حسابا يسيرا وعلى الله قصد السبيل إن شاء الله الكريم. لقد تكلمنا كثيرا أخي أحمد، ودائما الكلام في الحقيقة لا ينتهي كما قلنا دائما وإلى لا منتهى، هو كلام في الحقيقة كما قلنا دائما وكما نندد دائما. لو كانت الأشجار أقلام والبحر يمد بسبعة أبحر لنفذ البحر وما نفذت كلمات ربك. إذا دائما تبقى كلمة الله مرفوعة وعليا لا يعلو عليها شيئا، كلمة الله العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. وكما قلنا الكفر نبين ونفسر ونشرح طريق هذا الكفر وما معناه الحقيقي، ليس هو إلا تشدد وتطرف وعصبية بين الناس، ولا داعي إلى عصبية، فمن دعا إلى عصبية ليس منا. وهذا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليما يؤكد للناس أجمعين، وخصوصا من كانوا من أبناء هذه الأمة، أن كل من دعا إلى عصبية ما في الحقيقة التي تؤدي إلى التطرف والتشدد بين الناس وإلى العدوانية التي تؤدي إلى الحروب والهلاك أو غير ذلك من الأمور التي في الحقيقة لا يستحق ذكرها ولا يستحق ولا يوجب لها مكان بمكانة ما في حياة الإنسانية بالرمة وفي حياة الخلق والخلق الحسن. الحق أقول أخي العزيز، نحن على هذا المنهل العظيم الذي لا ينقضي منهله وسقياه وروايته التي في الحقيقة هي رواية من ارتوى منها في الحقيقة لن يعطش بعد ذلك أبدا، ولن يظمأ ولن يجوع. وإنها والله كما قيل خير الزاد واللباس التقوى، ذاك اللباس الذي لا يتمزق ولا يتسخ، هو لباس من نور في الحقيقة لا تلمسه الأيدي، إنما تتحسسه الحدثات من حدثات جوارح الناس ومشاعرها الطيبة. إذا أخي العزيز طابت أوقاتك، وإن الله طيب لا يقبل إلا طيب، وطيب الله تراك يا أخي وأهلك وحالك وحال أهلك وأمك العزيزة التي هي أعز إلينا كذلك من أنفسنا، وكأنها أما لنا وإنها لأما لنا حقيقة مطلقة لا غبارا على ذلك ولا مشوبا ولا معكرا. لذلك الحقيقة نحن بالقلوب. فضلا لا أمرا، اشتركوا في قناة علاء الدين. أنتم تتابعون قناة علاء الدين الفقير إلى الله. أنتم تتابعون قناة علاء الدين الفقير إلى الله.